سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. كل عام وأنتم بألف خير وصحة وسلامة وسعادة. اليوم نتعلم رسم الضوء الساطع جدا في وقت الغروب بطريقة سهلة وخطوات سهلة لكل الرسامين المبتدئين. تابع معايا هذه الخطوات. سر مهم جدا في الحقيقة في كيفية إظهار الضوء الساطع مع حرارة الشمس بشكل واقعي. ايه السر ده؟ تابع معايا وفي الوقت المناسب هنتكلم عن هذا الأمر المهم. لاحظ، بدأنا باللون الأصفر، سايبين بقعة الإضاءة باللون الأبيض. لو لاحظت معايا ده هيكون مصدر الضوء في هذه الجزئية. أعلى إضاءة هيكون مصدرها هذه النقطة، وطبعا من اليمين والشمال هتكون الألوان فيها الحرارة، والسماء حتى البعيدة عن الإضاءة واخدة للون، ذاهبة للون البنفسجي، وهو أيضا من ألوان الحرارة والإضاءة. السماء لوحدها وألوان السماء لا يمكن تشكل معاك الإضاءة المطلوبة، الإضاءة اللي هي فيها سطوع عالي جدا وحرارة عالية جدا. السماء لوحدها مش مسؤولة، المسؤولية مش على السماء وألوان السماء وحدها إطلاقا، ولكن العناصر المتعرضة لهذه الإضاءة بتساهم بشكل كبير جدا في إظهار هذه الإضاءة وهذه الحرارة وهذا السطوع، وهو ده السر اللي عايزين نتكلم عليه في هذا اللقاء إن شاء الله. إيه هو السر؟ إن السماء لوحدها مش مسؤولة عن إظهار السطوع والحرارة والإضاءة. ولاحظ معايا الألوان اللي هضعها الآن. نضع لون البرتقالي، لون الحرارة الشديدة، وهنزود البرتقالي أحمر كمان. يعني ده يعني ألوان حرارية، يعني المنتهى اللي هو اللون البرتقالي والأحمر، ألوان حرارية جدا. رسمنا بيها أطراف البراجولة اللي هتترسم بالكامل إن شاء الله في هذه اللحظات، ولكن الجزئية المعرضة للشمس خدت معانا اللون البرتقالي، لون الحرارة الشديد جدا. ده بالنسبة لسقف البراجولة من الأطراف اللي هي عند مصدر الضوء، خدت اللون اللي احنا شايفينه ده. وطبعا هو ده السر بتاعنا، سرنا النهاردة، سر إظهار سطوع الشمس وحرارة الشمس وإضاءة الشمس. لا يمكن أن تكون السماء وحدها هي القادرة على إظهار هذه الحرارة الشديدة، ولكن الحرارة الشديدة المنصبة على الأشياء اللي في مواجهة الضوء بتاخد الألوان الحرارية البرتقالي والأحمر والأصفر بشكل عالي جدا، فبيدينا مصداقية عالية جدا في السطوع وحرارة الشمس. وخاصة لما بقية العناصر تاخد نفس الكلام، الأعمدة اللي تحت أعمدة البراجولة دي هتكون متأثرة جدا بحرارة الشمس وباللون البرتقالي والأصفر، وأيضا الأرضية، أرضية البراجولة والنخل اللي هيترسم وحتى الرملة اللي موجودة تاخد نفس التأثيرات، الألوان الحرارية. فده كله بيشكل معاك الأجواء أو جو السطوع الشديد لحظات الغروب أو في لحظات الشروق. بنزود هنا الجزئية، طبعا في جزئية فيها الضوء عالي جدا، فبيبدأ يروح ليم، يذهب ليم ناحية الأصفر والأبيض في الأماكن المضيئة بشكل عالي. الأول خلونا ندي مساحة المياه، الجزئية اللي حددناها الخاصة بمياه البحر وضعناها،
وخط الأفق باللون الداكن نسبيا، وباللون البنفسجي هندي بعض ضربات السحب السريعة. البنفسجي اللي فيه الأحمر أيضا كلها ألوان الحرارة. علشان بعد كده هنرجع للبراجولا اللي معانا والأرضية، أرضية الرملة، والتفاصيل اللي هتكون موجودة معانا زي الكراسي والأعمدة ومرجحة خفيفة كده بين النخلتين اللي هنرسمهم لسه. التفاصيل دي كلها هتتأثر بالأجواء اللي احنا عايزين نطلعها، اللي هو جو السطوع والشروق أو الغروب، إضاءة الشمس. الآن بنخلط لون الأرضية. طبعا معانا الألوان الأساسية، اللون الأحمر والأصفر والأبيض والأزرق 4 ألوان هما الألوان الأساسية اللي بنطلع من خلالهم كل الألوان اللي احنا عايزينها. حتى اللون الأسمر بيطلع من الألوان ال4 دول، الأزرق والأحمر والأصفر والأبيض. طلع كل ألوان الوجود من هذه ال4 الألوان الأساسية. تفاصيل البراجولا من تحت الأرضية، سمك البراجولا، وشفت اللون اللي فوق ده واخد الأصفر ازاي مضيء، معرض للإضاءة بشكل أعلى شوية، فخد إضاءة أعلى الأصفر والأبيض. نضع أرضية البراجولا وكلها متأثرة كما قلنا بألوان الشمس والإضاءة. البقعة اللي في الوسط سبناها مضيئة باللون الأبيض أكتر مكان متأثر بالشمس. وأعمدة البراجولا باللون البني وفيه الأحمر أيضا والبرتقالي. وطبعا الأجزاء القريبة بتاخد اللون الداكن شوية مع اللون البرتقالي اللي هو في القريب من الشمس، بتكون الحرارة اللي احنا شايفينها. حتى الظلال نفسها، ظلال الأعمدة واخدة اللون الحراري البرتقالي اللي فيه الأحمر، وأطراف الأعمدة مضيئة من الأسفل متأثرة بالإضاءة. كل ده بيديلك وبيعطي في النهاية الإحساس بالوهج والسطوع. كما قلنا السماء وحدها ليست مسؤولة عن هذه الأجواء. شوف الظل اللي على الرملة فيه اللون البنفسجي، نضع به ظل الأعمدة على الرمال اللي تحت دي. واللون البنفسجي من الألوان الحرارية أيضا، بل هو أول درجات الألوان الحرارية البنفسجي، وبعد كده ياخد اليم الأحمر، وبعد كده البرتقالي والأصفر والأبيض اللي هو أعلى منطقة إضاءة. الظلال على الرملة كلها باللون البنفسجي مديلك إيحاء أيضا بالحرارة. طبعا ادينا ظلال النخل وظلال المرجحة اللي هتكون بين النخل مسبقا. طبعا أنا عارف إنها هتحط هنا العناصر دي فدت الظلال لها مبدئيا، وإن شاء الله هنرسم العناصر الآن مع بعض. لاحظ معايا الإضاءة في منطقة الإضاءة، البقعة الإضاءة اللي احنا بدأنا بيها من البداية، مأثرة في كل العناصر القريبة، حتى مياه البحر
فهذه الجزئية كانت مضيئة باللون الأصفر، وحتى الأجزاء اللي في المواجهة خدت إضاءة بشكل أعلى زي ما احنا شايفين. وده جذع النخلة. طبعا الأماكن البعيدة عن الضوء واخدة اللون الداكن. جذع النخلة وأوراق النخلة بشكل سريع هكذا. طبعا ظلها على الأرض زي ما احنا ملاحظين. وباللون الزيتي بناخد أوراق النخلة بهذا الشكل، وهتكون الأطراف القريبة من الإضاءة باللون البرتقالي والأصفر. لاحظ معي. وأطراف النخلة من تحت لاحظ معايا خدت اللون البرتقالي، اللون الأصفر، متأثرة أيضا بإضاءة الشمس. الأوراق البعيدة عن الإضاءة خدت اللون الداكن، وهكذا. النخلة البعيدة ودي النخلة القريبة، حجمها أكبر شوية وارتفاعها أعلى شوية، والمرجحة المربوطة بين النخلتين هكذا هكذا، وأيضا متأثرة بإضاءة الشمس. لو تلاحظ وضعنا فيها اللون البرتقالي أيضا في بعض الأماكن القريبة من الشمس. والأجزاء اللي في الظل أو الأجزاء البعيدة عن إضاءة الشمس بتتلون بألوان داكنة بشكل أكبر. وحتى الظلال اللي وضعناه تحت دي، الظل نفسه في الأماكن البعيدة عن الضوء بشكل كبير بنزود الظل فيها أكتر وأكتر. الأعماق بتكون مظللة بشكل أكبر وأكبر، وجسور الظل بين الأشياء وبعضها. وأوراق النخل القريبة وأطرافها المضيئة. لتكتمل لوحة اليوم. فاضل فقط الكراسي اللي هنرسمها بشكل سريع. تأمل ولاحظ معايا لنختم بها هذا اللقاء وتنتهي هذه الدقائق ونصل لنهاية رحلة اليوم. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعواتي لكم جميعا بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة. وبفكركم بالإعجاب دعما لنا كي نستمر وينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم. كل التحية والتقدير لكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.